شريت هذه simple وربي عطاني على حسب النية لقيتها. نيجيو هنا لتاني حاجة شريتها، كنت ندور في السوق الصراحة ما كنتش ناوية خلاص نشريها، بصح كي لقيتها عجبتني قصتها، جاتني fort في اللبسه، يعني fantastique في اللبسه، يعني ما عندي ما نقول فيها، وبزاف تاني رخيص. هذه ثالث حاجة البنات انا شريتها من الحوايج اللي شريتهم لتصديرتي، روب قبايلي، يعني هذه قبايليه، هذه قبايليه بصح ماهيش رخيصة بزاف، دير مليون. كاين اللي هي كاين اكثر من اللي مليون، على بها جاتني انا رخيصة، لقيت بزاف 2 ملايين، 1.5 مليون، وهذه لقيتها بمليون، هي ارخص وحده فيهم وعجبتني و simple وفي اللبسه تيجي روعه top. مع هذا البرنوس يا البنات، حتى هو علامة شفاف، هكا ماهيش تبان لكم صح في اللبسه top. المقصود تاعي انه في بعض الاحيان تلقى حوايج تشريهم احسن من انك تخيطيهم، سواء في سومتهم سواء في جمالهم. ان شاء نيجيو هنا البنات لهذا القفطان. هذا طبعا انا ما شريتوش، جابوه لي الزوج الكريم تاعي في الخطبه، حتى هو بزاف شباب في اللبسه. طبعا انا ما يستهوينيش بزاف الحاجة اللي تكون هكا chargée، وما صدقوني كلية نخيط غير الحاجة simple، يعني simple على حوايج اللي راكم شفتوها تاعي، بصح لا غالب العادات والتقاليد. طبعا هو باهي ومليح، خاصة للناس اللي تحب تلبس القفاطن. voilà، نبداو حبوباتي باول روبه انا خدمتها في اسبوع واحد قبل زواجي، بديت الفساتين تاعي. طبعا هذه اول روبه انا خدمتها، tissu simple جدا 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 ورخيص، بصح جات top وعلامه، وخاصة في اللبس ما تشوفوش كيما هكا جبتها تبان لك انها واو. طبعا انا قلت لكم انه تصديرتي اسبوع واحد، هي déjà مشريه، déjà هي مشريه معمره، يعني ثقيلة شوية، بصح حطيت لها حويجه simple، ماني فتحتها ما حطيت لها بزاف حوايج وجات fantastique، يعني على اللبسه ما تشوفوهاش، وكيما القدام كيما الوراء البنات نفس الشيء، ولبستها قلت لكم top. نروحوا الحاجة اللي خدمتها بعدها، هذه مش انا اللي خدمتها، الخياطة خيطتها لي. طبعا simple، يعني ها tissu عطيته لها كيما راهو، قلت لها ديري لي حاجة simple من القدام. هنا الدراين ديالها ما لبستها شابه، هذه ما هي شويبه في اللبسه، وهنايا من الوراء تيجي هكا فيها الخيط وانتي تربطيه، وهذا الحزام ديالها simple وباهيه في اللبسه، تيجي top علامة تاني، ما فيها والو. هذا راهو جاية كمع tissu. وهنايا الحاجة اللي شريتها وندمت عليها، هذه هي الحاجة اللي خدمتها، يعني demandيتها خدمتها وندمت عليها بزاف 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 فوق ما راكم تتصوروا، على خاطرش خدمتها قبل يعني بعرسي بعامين، ومن بعد اول حاجة ضيقت عليا وليت تلقاها ضيقه بزاف، تاني حاجة ثقيلة بزاف وتعيي وتحسها ليه ليه تلقاها démodée، تحس روحك بلي كرهتيها. voilà، خدمتها ب2.5 ملايين وبزاف ندمت عليها، يعني لو كان نلقى لشكون نعطيها نمدها نبيعها، voilà، ما تقعدش عندي. شريت هذه تاني وندمت عليها، شغل زي تلبسها مع الكاراكو، ما باليش علاش شريته ولا واش ندير به. المهم حتى هو ندمت عمري ونشوف له حل. وهنا البنات نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكونوا عجبوكم واستفدتوا منهم وديتوا افكار. كل همنا انكم تستفادوا، وان شاء الله ديروا j'aime باش يوصلكم الفيديو المرة الجاية اللي نديروا فيه كنادر الدار.